بكل يوم بدي أموت في حضنك أنا، وأنا بدي ابني يموت بس بعيد عني. أنا ابني لي 18 سنة محرومة منه، 4 سنين منه وصارع في الموت، 6 عمليات صار، جسمه بطل يتقبل العلاج.